اولا نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنشكر جميع المتتبعين والمتتبعات، مرحبا بكم على قناة تركيب الرخام. الاخوان اللي كيسولوني اش من نوع ديال الرخام هذا النوع الاسم ديالو الاخوت زيان. هو ديال البلاد، محلي ديال البلاد ماشي مستورد. راه لحت لكم الخوت الجزء الاول ديال الطريقة ديال التركيب، راه لحتها في الجزء الاول. هذا راه الجزء الثاني ديال la finition. من بعد ما سالينا التركاب دابا كنديروا la finition. والناس اللي كيتواصلوا معايا وكيقول يعطينا الراي ديالك اش نديروا في الدروج، الاخوان راه ما نقدرش نقول لكم شنو ديروا في الدروج وشنو ما ديروش في الدروج، راه كل واحد اشنو كيبغي يدير في الدروج. كل واحد اش من النوع ديال الرخام كيرتاح ليه، وكل واحد والتكلفه، راه كل حاجة عندها الثمن كما كنقولوا، راه كل حاجة عندها الثمن ديالها. وبالنسبة لاحسن رخام كيبقى راه هو الجرانيت. الجرانيت هو احسن رخام كيبقى صحيح، والجودة ديالو احسن من الرخام ديال البلاد المحلي. كاين عده انواع ديال الرخام، كاين ال blanc، كاين blanc ابيزا، كاين blanc carrare. وكل واحد اخوت اشنو كيرتاح يدير الدروج ديالو او المنزل ديالو. انا ما نقدرش نفرض على مول الدار او الزبون اشنو دير او شنو ما ديرش. نقدر نقدم شي نصيحة الا بان ليا شي رخام ما زوينش، نقدر نقدم ليه نصيحة. الا بان ليا رخام محفار ورخام فيه في داك الروتوج نقدر ننصحو، لان انا غنبغي نخدم شي حاجة بشي جوده تكون زوينة، حتى انا كنرتاح لديك الخدمة. الا كنت نخدم بواحد الرخام اللي هو زوين والجودة ديالو زوينة، حتى انا كنرتاح، وتا انا كنعطي في ديك الخدمة، حتى انا كنحاول ندير واحد المجهود باش تطلع الخدمة زوينة. كما كتشوفوا تبارك الله هنا الدروج هادو راه brillant، الشكل ديالهم زوين، واخا الدروج راه مضوين عندهم كاينه الاضاءة، ولكن تبارك الله طلعوا بكل صراحة. انا ما غاديش نشكر الخدمة ديالي، انتم اللي غتقولوا الراي ديالكم والكلمة ديالكم كيفاش جاوكم هاد الدروج هذا. وانا غنخلي لكم الرقم ديالي، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا والف مرحبا. الخوت كنقول لكم اللي باغي يخدم يتواصل معايا مرحبا والف مرحبا. كاينين شي ناس كيبغي غير المعلومات وكيبغي تعطيه الاثمنه ويمشي ويجيب واحد اخر. انا الله يسهل على كل واحد، غير الانسان تكون النية، هادشي كيبغي النية والاخلاص، وكيبغي انسان يقلب على معلم اللي هو حريفي في الحرفة وكيخدم بالمعقول. وهذا هو اللي غادي نقول لكم الاخوان. كما كتشوفوا تبارك الله داك الشيء راه غزال. ومهم انا نخليكم الرقم ديال التواصل، اللي بغى يتواصل معايا مرحبا والف مرحبا. راه نخليكم الرقم في الاسفل او فوق المقطع.